وسجلي عندك يا سمر بأن التاريخ سيسجل بأن أيار هو بداية التغيير في الجبل، وسجلي عندك يا سمر بأن كل هذه الأمعات ستتساقط أمامك وما راح يعود إلى قيمة. وسجلي عندك يا سمر بأنه اللي بيدخل على المشحرة ما في يطلع ويضلوا تيابه نضاف، واللي بيطوشنا بمحاربة الفساد ما في حارب فاسدين لأنه بيصير، ما في حالف فاسدين لأنه بيصير أفسد منهم، واللي بيعرف الغلط وبيروح لي يا سمر بيكون مسؤولية عليه أكثر من الغلطان، لأنه هو عارف الغلط. هداك ممكن يكون مش عارفه إنه غلط اللي عم يعمله، ممكن يكون مقتنع فيه إنه صح. وسجلي عندك يا سمر بأن هذا التاريخ لن يرحم، واللي بدي قلك إياه كنت وفي ومش غدار، ورح ضلني وفي ومش غدار، وهذا الجسم تعود كثير على السهام، على سهام الأقزام وغير الأقزام. سجلي عندي، وما بيعنيني حدا منهم، أنا أشرف منهم واحد واحد. لمين هالحكي؟ ورح أفضحهم واحد واحد. لمين هيدا الحكي؟ لمين هيدا الحكي؟ تاخذ وكالة من الناس تطلع كلهم كلهم وين سرقوا وكيف سرقوا وين تاجروا وين حساباتهم ومن مين عم يسرقوا مصاري وكيف عم ينهبوا الدولة هالنهابين، بدي حسبهم كلهم. لمين هالحكي؟